هذه البارح خاوتي في الكاليتوس في حي 1600 مسكن، هذا راه ديما يجي لهم تما ويبدا يسب ويطيح ويحرش. هاي هذا راه بنادم، هذا رافد سيف ايو جاي، هذا normalement يعطولو 50 تهمة عنده. هاي تعدى على la poubelle، تعدى على شجرة poubelle، تعدى على poubelle. شوفوا معنا خاوتي عريان، هذا هو المعنى الحقيقي للقهوي. شوفوا معنا خاوتي، ها يضرب في la poubelle، poubelle تضرب في poubelle. ها عاونوه العالمية. هذا اسمه اسماعيل، هكذا يقولوا له اسماعيل. شرطة الكاليتوس، اليكم الخط، اليكم الخط. الجوارين يقدروا يجيبوه لكم شكون هو، هي الصورة غير واضحة بصح الجوارين يقدروا يعرفوا. هاي الاعتداء على شجرة، على la poubelle. العالمية، العالمية بإذن الله نقوهم. شوفوا جرثومة، جرثومة هذا خاوتي، هذا يستاهل العالمية بقوة راس السيفيد مع سبق الإصرار والتسرسر والتلصص.